وبركاته. اهلا بكم في قناه تعليم الرسم 3D. ازاي حضراتكم؟ يا رب تكونوا بخير. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. زي ما حضراتكم شايفين الديكور اللي ورايا دوت، الخلفيه اللي ورايا ديت ديكور قشره السمكه. ان شاء الله هسيب لكم في صندوق الوصف الرابط على الفيسبوك في جميع الصور. اللي حابب ان شاء الله يتبع الستنسل دوت هسيب لكم الرابط في اسفل الفيديو على الفيسبوك في جميع الصور. هتخش طبعا على الفيسبوك وتخش على الصور وتطبعها على البرينتر باقل التكاليف وباسهل ما يمكن. انا وفرت لك الطريقه دي وطريقه سهله جدا عشان تنفذها. حبيت تنفذها عن طريق الستنسل. بدل ما تشتري الستنسل بشيء غالي جدا، عملت لك بطريقه سهله والله اوريكم طريقه التنفيذ. اللي اول مره يشوفني ما ينساش يدعمنا بلايك وشير واشتراك في القناه. ويلا نشوف طريقه التنفيذ خطوه بخطوه. حضراتكم شايفين يا جماعه، دي الورقه طبعتها من على النت، صورتها وطبعتها على برينتر. تمام. الواد اللي انا هنستخدمها ان شاء الله ده قلم نحت، وده مقص، ودي مسطره، ودي دباسه. تمام. اما بالنسبه للورق اليو شيب ده بيتباع في اي مكتبه. تمام. بعد كده هنقص الاحرف دي كلها كده، هنقصها وهنبدا ندبس المنظر دوت. ثانيه واحده، هنحطيها على الصينيه طبعا وهنحطها على ديت وندبسها. الطريقه سهله جدا ما فيهاش اي صعوبه يا جماعه. تمام. هننزل كده الاطراف زي ما حضراتكم شايفين يا جماعه، وندبس الطرف الثاني كده عشان ما تفكش مننا واحنا ايه بنفرغ الستنسل. نبدا على بركه الله. بسم الله. مفيهاش اي صعوبه يا جماعه، بتتشال. تمام. نبدا واحده واحده. زي ما حضراتكم شايفين كده يا جماعه، الطريقه سهله جدا ما فيهاش اي صعوبه. قلنا الادوات النحت دي بتتباع في اي مكتبه. كل مره بكرر في الفيديو دوت عشان ما حدش يقول لي ايه احنا ما نعرفش الادوات دي بتتجاب منين وايه الادوات اللي بتستخدمها. زي ما حضراتكم شايفين دي بتتباع في اي مكتبه، اسمها ادوات النحت. مش غالي يعني، 20 جنيه يا جماعه مجموعه ادوات النحت.
طبعا احنا قلنا يا جماعة اليو شيب دوت بيتباع في اي مكتبة، واللي هو الشفاف ده الخفيف اللي هي الحافظة بيسموها الحافظة او اليو شيب زي ما حضراتكم شايفين. بأقل التكاليف وطريقة سهلة جدا ومفيهاش أي صعوبة يا جماعة. برضك مرضتش أجري الفيديو عشان إيه الكل يستفيد والكل يتعلم. أهي طريقة سهلة جدا مفيهاش أي صعوبة، واحدة واحدة وبالراحة. كل مرة بكرر الفيديو دوت عشان محدش يقول الحاجات دي بتتجاب منين والأدوات دي بتتجاب منين والكلام ده كله. طبعا بنعمل الدوران بالراحة واحدة واحدة على الخط اهيت. بالراحة جدا، الطريقة سهلة مفيهاش أي صعوبة يا جماعة. بس هي تطلع معايا على طول ازاي. دي ميزة اللي هو الورق الشفاف اللي هو اليو شيب ده، سهل مش تقيل تاني زي السميك. سميك تقيل أوي زي الستنسل. نيجي من الطرف كده يا جماعة ونمسك كده من الطرف كده القلم، ونيجي من الطرف كده والتك بالراحة اهي، واحدة واحدة. خد الدوران ده كده بالراحة واحدة واحدة. طريقة سهلة جدا يا جماعة مفيهوش أي صعوبة. بس أهم حاجة الله يخليكم ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير واشتراك في القناة، واللي أول مرة يشوفنا ما ينساش يدعمنا بلايك وشير وتفعيل الجرس عشان يوصل له كل جديد. إن شاء الله في أشكال جميلة إن شاء الله تعجب حضراتكم. طريقة سهلة جدا مفيهاش أي صعوبة، مش متعبة يعني. هي الميزة ان انت بتعمل الحاجات دي في اي منظر عاجبك ولا حاجة انت بتعمله، مبتبقاش موجودة في المحلات اللي هي الديكورات الستنسل. دي الميزة. طبعا الالوان انت بتختار انت حسب، دي اذواق. اللون تختار انت اللي يناسبك، تحط على الجدار على التيشيرت، ممكن تطبعها على التيشيرت اي رسمة انت عايزها. فاضل اخر واحدة اهي ديت والتانية. بعد كده نخش على مرحلة الدهان ان شاء الله على الحائط. عاوز تطبعها على التيشيرت ماشي مفيش مشاكل، ممكن تطبعها على التيشيرت.
الطريقة سهلة يا جماعة وما فيهاش أي صعوبة وجميلة. بص الطريقة سهلة جدا، وبص الورق بيتشال معاك، بص خفيف جدا. نبدأ آخر واحدة ديت ونبدأ هنخش مرحلة الدهان. بالله عليكم ما تنسوش تعملوا بلايك وشير واشتراك في القناة وتشيروا الفيديو على قد ما تقدروا عشان الكل يستفيد يا جماعة. ان شاء الله انتظروا مني كل جديد بإذن الله. هنفك بتاع الترابيزة وارجع لحضراتكم. زي ما حضراتكم شايفين يا جماعه قصيناها وفرغناها. ده الشكل. طبعا انا شلت الورقه البيضاء عشان تبان شكل الستنسل. دي اللي احنا الشكل احنا قصيناها وفرغناها اهيت، الاطراف كلها قصيناها وفرغناها. يلا بينا نبدا على بركه الله الدهان.